مساء الخير على كل متابعين قناة حريف أفلام. فيلم النهاردة اسمه I am underage but I'm not a child. تخيلي لما تلاقي فتى أحلامك يقف جنبك ويساعدك إنك تبقي أفضل واحدة، لكن تتحطي في اختيار صعب، يا إما تسيبيه يا تقعي في مشكلة كبيرة. تعالوا نشوف كارين عملت إيه. الفيلم بيحكي عن بنت اسمها أورياما كارين، بنت من عيلة غنية جدا، والدها رجل الأعمال الكبير أورياما كازوكي. عايشة حياة مرفهة، عندها ناس بيخدموها لدرجة إنها مش محتاجة تتحرك أو تعمل حاجة لأن كل طلباتها بتتنفذ. ما تعرفش أي حاجة عن حياة الفقراء، وبتحلم إنها في يوم من الأيام تقابل شاب جميل وغني وتتجوزه. وفي يوم عيد ميلادها ال16 بيدخل الحارس الشخصي بتاعها والخدامين بيشيلوها بهدوء وبيدخلوها الحمام وبيظبطوا لها شعرها والميك اب وبيحموها ويلبسوها، كل ده وهي لسه نايمه ما فاقتش، وبيبلغوها بوصول هدايا عيد ميلادها من اغنى اغنياء العالم زي مارك زوكربيرج صاحب شركه فيسبوك. وبيدخلوها العربيه تروح المدرسه، وهناك بيقابلها صاحبها ابينا اسوزو اللي هو كمان من عيله غنيه، وبيقدم لها ورد وبيقول لها انه معجب بيها من زمان، لكنها بتقول له انها بتتعامل معاه على انه مجرد صديق. ولما بتدخل المدرسه بتلاقي كل الطلبه بيتكلموا عن طالب جديد اسمه ناو تسروجي، فبتروح تشوفه مع كل البنات، وساعتها بتعجب بيه من اول نظره وهو بيلعب كوره بمهاره. وفجاه بتلاقي نفسها ماشيه ناحيته في وسط الملعب، ولما الكوره بتخبطها بيجري عليها ناو وبيلحقها، وهنا كارين بتعجب بيه اكتر. وفي الليل كانت حفله عيد ميلادها، واهلها بيحتفلوا بيها مع كل الناس، بيقدموا لها هديتهم اللي هي فستان فرح. وساعتها باباها بيقول لها ان في وسيط روحي قال له انها هتتجوز بعد عيد ميلادها بيوم، وجوزها ده راجل جميل ومحترم. لكن كارين بتقول له انها اصلا مش موافقه ومش هتتجوز حد غير ناو. ومن غير ما تدي لاي حد فرصه يتكلم بدات تكسر الاطباق وتتخانق، ولما بيديها صوره العريس بتاخدها منه وترميها، لكن وقتها بتشوف ان دي صوره ناو وهو عريسها. وفعلا تاني يوم بيتجوزوا، لكن مش بيلبسوا اي دبل عشان هما لسه صغيرين وعاوزين يخلوا الموضوع في السر. وبعد الفرح بتروح كارين لبيت ناو اللي بيكون بيت صغير جدا، وبيقولوا لها انها لازم تعود نفسها على المكان الجديد ومستوى جوزها وتنسى عيشة القصر. لكن كارين بتبقى معترضة، ولما بتحس بالإحراج قدام أهله بتقرر إنها تكمل وتثق في جوزها إنه هيعمل كل اللي يقدر عليه عشان يساعدها. ولما بيدخلوا البيت بتكون مبسوطة إنها أخيرا هتعيش معاه، لكنها بتتفاجئ إنه مقسم البيت لمكانين، هو هيقعد في جزء وهي في المكان التاني، وطلب منها ما تدخلش منطقته الخاصة لأنه أصلا مش بيحبها واتجوزها بس عشان يورث باباها. وبيقول لها إنه عمره ما هيحب واحدة سطحية زيها، كل اللي بيهمها الفلوس والشكل وبس. ونامت كارين يومها زعلانة وحلمت إنها هتصحى تلاقي كل ده كابوس، لكن للأسف صحيت على الحقيقة المرة، وكانت متأخرة جدا على المدرسة عشان متعودة إن الخدامين بيصحوها وبيعملوا لها كل حاجة، ولا عرفت تستحمى ولا تجهز نفسها لوحدها. ولما خرجت تشوف ناو اكتشفت إنه راح المدرسة من غيرها. بتفضل ماشية لحد ما بتوصل المدرسة مرهقة، وبيكون اليوم الدراسي خلص، وأسوزو بيلاقيها مبهدلة وبيسألها ايه اللي أخرها، لكنها ما قالتلوش على حاجة عشان مفروض إن جوازها ده سر. ولما بترجع البيت بيفضل ناوي يزعق لها عشان كركبت البيت وسابته متبهدل، فبتقعد كارين تعيط عشان فعلا مش عارفة ازاي تتصرف لوحدها. فبيقرر ناو انه يساعدها لحد ما تتأقلم على حياتها الجديدة، وبدأ يعلمها ازاي تشغل السخان وازاي تكنس وازاي تعمل اكل اللي هو اندومي. وبتتعلم كارين وبتكون مبسوطة، وبعد اسبوع بتكون خلاص اتعودت على حياتها الجديدة. ولما بيرجع ناو بيتفاجئ انها طبخت له بنفسها والاكل طلع حلو جدا، لكن بيتضايق لما بيكتشف انها صرفت نص الفلوس اللي مفروض تكفيهم الشهر كله في وجبة واحدة. فقالت له ما تقلقش انا هحل المشكلة، واتصلت بباباها وطلبت منه فلوس، فقال لها ييجوا القصر ويفهموه ايه اللي حصل. فعلا بيروحوا له، ولما بيعرض عليهم يساعدهم بمبلغ ناو بيرفض بكل أدب عشان عاوز يعتمد على نفسه. وساعتها أهلها بينبهروا بأخلاقه وبيطلبوا منهم يقضوا الليلة دي معاهم في القصر، وفعلا بيقضوا الليلة. وتاني يوم وهم رايحين المدرسة اعتذرت كارين للطباخين على معاملتها ليهم، وانها كانت بترمي الاكل وتتبطر عليه ومش بتقول حتى شكرا. ساعتها ما كانش حد مصدق اللي هم سامعينه، فضلوا يزعقوا ويعيطوا. جه اليوم اللي كارين تتعلم فيه الطبخ، وباباها حضن ناو وشكره جدا لان دي كانت اول مرة كارين تعتذر لواحد. ولما بيروحوا المدرسة مش بيقعدوا جنب بعض عشان محدش يشك فيهم، لكن اسوزو بياخد باله انها عمالة تضحك لناو بس مش بيهتم،
ولما بنات معجبين بناو بيروحوا له يقدموا له اكل بتقف كارين وهي غيرانه تزعق لهم وبتطلب منه يبعد عنهم، لكن فجأة بتاخد بالها من تصرفها قدامهم فبتعمل نفسها بتهزر وبتقعد مكانها. ولما ناو اتكلم مع بنت اسمها سايا رجعت الغيرة تاكل في كارين تاني لكنها ما ردتش عليه، ولما بيروحوا بتسأله عن البنت دي لكنه مش بيرد عليها، فبتفضل تزن عليه لحد ما بيتعصب وبيسيب البيت وبيمشي. وتاني يوم الصبح وهم رايحين المدرسة مش بيرضى حتى انه يكلمها، فبتقرر تعرف ايه حكاية سايا دي، وساعتها بتتفاجئ بسايا جات لها وسألتها اذا كانت مرتبطة بناو. طبعا كارين بتنكر ان في ما بينهم اي حاجة، بس برضو بتقول لها الافضل انك تبعدي عنه، بس سايا بتكون فاهمة انها بتخدعها وبتقول لها ان ناو معاها بس عشان فلوسها، ولما يدفع الديون اللي عليه هيسيبها. فكارين بتقول لها طب وايه المشكلة، ما احنا عندنا فلوس كتير وبابا ممكن يديله. وسايا بتتجلط من ردة فعلها وبيكون ناو سامع كل حاجة وبيضحك على كلامها. وهما في البيت بيبدأ يعملها بلطف وبيساعدها تسشور شعرها وبتتبسط كارين من اهتمامه. وتاني يوم بيكتشف ان طول السنين اللي فاتت كارين كانت بتنجح بالغش بمساعدة صاحبها أسوزو، فبيقرر انه يساعدها ويذاكر لها كل يوم، ووعدها انها لو جابت درجات عالية هيفسحها. وبتبقى مش قادرة على كم المذاكرة لكنه بيشجعها لحد ما بتركز في الحصص وبتتفوق بنفسها، لدرجة ان المدرس ما صدقش نفسه لما رفعت ايديها. ولما بيسألها أسوزو هي مرتبطة ولا لأ بتقول له لأ، هي بس مركزة في مذاكرتها. وبتطلع نتيجة الامتحان وبتكون جايبة الدرجة النهائية، بتفرح جدا وبتتنطط وبتجري عشان تقول لناو، لكن بيهجم عليها مجموعة كبيرة وبيخطفوها. ولما بتوصل لمكان معين بتكتشف ان اللي خطفها يبقى أسوزو، وبيقولها انه كان بيراقبها وعرف انها متجوزة، وبيجبرها تتطلق منه وتتجوزه هو والا هيبلغ مدير المدرسة وهيتفصلوا. فزعقت له كارين وهي مصدومة فيه وكانت فاكرة انه صاحبها. وبالليل بتكون لسه موجودة في نفس المكان، ورفض أسوزو انه يمشيها. ولما بيتصل بيها ناو بتحكي له على كل اللي حصل، فطمنها وقال لها انه هيجيلها وياخدها. ولما وصل الحراس منعوه يشوف مراته واجبروه انه يكلم أسوزو الاول، وبيقول له الاخير انت ما تستحقش كارين لانك اقل منها وما تقدرش تعيشها كويس، طول عمرها نفسها في بيت كبير وفرح فخم. وفضل يعايره بفقره وقال له انا بس اللي اقدر اقدم لها كل اللي هي عايزاه. والغريبة ان ناو بدأ يفكر في كلامه، يمكن عنده حق عشان هو فعلا بدأ يحبها، فحس انها تستاهل اكتر من كده. ولما بياخد كارين بيطلب منها تقضي الليلة عند اهلها عشان في مشاكل في بيته بيصلحها، وكارين وافقت بس بشرط انه يخرجها بكرة. وفعلا بيوفي بوعده ليها وبيوديها متحف الكائنات البحرية وبياكلوا وبيلعبوا مع بعض، وبتكون مبسوطة عشان ناو معجب بلبسها. ولما قعدوا شوية قالت له انها لاحظت الفترة اللي فاتت انه بيتضايق من صوت المعالق والسكاكين، فحكى لها السبب، وهو ان مامته كانت بتحدفه بيهم زمان وهو صغير لما تبقى متعصبة. بتتعاطف معاه وبيكملوا اليوم الجميل مبسوطين لحد ما بيفاجئها ناو بفكرة الطلاق، فبتعيط كارين وبتسيبه وبتمشي. وتاني يوم بيقرر ناو انه يسيب مدرسته عشان مش هيقدر يشوف كارين تاني، ومامته لما عرفت عملت له مشاكل. ورجعت كارين بيتها مكتئبة وحزينة واهلها مش عارفين يبسطوها ازاي، فبيجي لها أسوزو وبيقترح انه يخرجها. فعلا بيوديها مكان فخم محجوز ليهم هم بس وبترقص معاه وبتتبسط، لكنها بتكتشف انها بتفضل تعيش مع ناو في بيت فقير على انها تعيش زي الاميرات. وفي اخر اليوم أسوزو بيتقدم لها. تاني يوم بيقابل كابوراكي الحارس الشخصي لكارين ناو وبيسلمه ورقة الطلاق ومعاه قصة كارين المفضلة، ولما بيقراها بيتأثر بكل كلمة فيها وبيعرف قد ايه هو غلط عشان يتخلى عنها لانه فعلا بيحبها. فبيجي على بيت أسوزو وبيطلب يشوف كارين، لكنه بيطمنه وبيقوله انها مش موجودة لانها رفضت تتجوزه عشان هي لسه بتحب ناو وهي دلوقتي رجعت له. فبيرجع بسرعة البيت لكارين وفعلا بيلاقيها هناك لكن مصدومة فيه عشان اتخلى عنها بسهولة، وطلب منها تسامحه وترجع مراته تاني. بتعدي 5 سنين وبنشوف كارين وناو بيتجوزوا فعلا بعد ما خلصوا دراسة، لكن المرة دي بيلبسوا الدبل وبيعلنوا عن حبهم قدام كل الناس. وبكده يكون الفيلم خلص. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس لايك وتشترك في القناة.